فطومة. نعم بابا. اكو فلوس فوق الثلاجة، جيبينه وتعاي. نعم بابا. بابا، وين الفلوس؟ هات سيدي. ها محمد، شلونك؟ اقول لك سويت على الموكب. لا لا، موجودة الفلوس. بابا، ايش قلت لك؟ قلت لك اصرف اصرف، ما لك علاقة، اريد الموكب يكون اصرف. هسه بدي اقول لك اصرف، الموكب اريد العالم كلها تتعجب بيه. اريد الاول بالمواكب. ما لك علاقة، اصرف ايش قد ما شده فوق الشدة شتين، اصرف هو. ايه اصرف، ما لك علاقة. بابا. ها. انا عمودك عليك. اهو، شو يريد هسه هذا؟ ها عيني، ها الحمد لله بخير. قول شنو تريد؟ فلوس اجار ما عندك؟ يشتغل شلون؟ متى تلقى شغل؟ ما عندي انا ولا دينار. دبر نفسك، دبر نفسك يا معود. ايه دبر حالك. ايه عاشت ايدك، اريده فول فول. الامام الحسين ما يريد واحد ظالم. ايش بيك؟ ليش تصيحين؟ اخوك قال لك اعطيني فلوس مال اجار، قلت له ما عندي. تريد الامام الحسين يحبك؟ روح ساعد اخوك، ساعد الفقراء، ساعد اهلك. الامام الحسين ما يريد واحد ماخذ حق اخوته.